الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ ان شاء الله تكونوا بخير. ان شاء الله النهارده هنعمل مع بعض باميه مبخرة وشايلاه في الفريزر. هنطبخها بقى سوا النهارده. زي ما انتم شايفين كده، ده بصل، ما عملتش اي حاجه يعني. البصل وحطيت السمنه وبقلي البصله. يعني ايه بقلي البصل؟ يعني بديها درجه لون كده، تبقى ذهبي، يبقى لونها حلو. وعلى العين التانيه زي ما انتم شايفين كده اللحمه بتاخد غلوه. انا ما رضيتش اديها صدمه عشان ما اقعدش افضي الحله بقى واغسل المهم. فاول البصله لما هتاخد لون واللحمه هتاخد غلوه كده انا بصوا عامله حبه ميه صغيرين لان انا مش عايزه شرب. انا اوريدي هحطها في قلب الصلصه. تمام. فهنشيل بقى لما تاخد غلوه والبصله لونها يظبط، هنشيل اللحمه نحطها في الحله مع بعض عشان ايه؟ نختصر الاكل. يا رب المعلومه توصل لكم زي ما انا عايزه اقولها. زي ما انت شايفه بقى كده البصل نسيبه بقى براحته ياخد درجه، ما نقعدش كل شويه نقلب فيه عشان ننجز. بصوا بقى زي ما انتم شايفين كده، بسم الرحمن، اللون ابتدى، فانا مش عايزاها تغمق، هي كده خلاص بقت ذهبي فاتح خالص. بس بصوا شكلها جميل. بسم الله الرحمن الرحيم. هشيل اللحمه بقى عشان تتقلب تقليبه كده مع البصله. تمام كده. نبتدي بقى ايه؟ ندي كده تقليبه. صورة واضحه كده. بصوا لون البصله كده جميل ازاي، ما شاء الله. هي اخدت غلوه بسيطه. استنوا بقى ثانيه واحده اجيب الباميه. حطيت الباميه اهو زي ما انتم شايفين. نقلب بقى بالراحه عشان انا مش مالكه امسك الحله، انا بصور بايد وبقلب بالايد التانيه. تمام زي ما انتم شايفين كده. المفروض ان انا هرش رشه فلفل اسمر دلوقتي بس انا مش مالكه. فبصوا بقى نحط الطماطم مع بعض وبعدين انا بحط لها بقى الفلفل الاسمر. بسم الله. طماطم ضربها في الخلاط، ولو حابه تعمليها بصلصه برده مش هتقول لا، مش اي مشكله. برده الطماطم نسبه وتناسب، على قد ما انتي عامله الباميه على قد ما هتحطي لها الطماطم بتاعتها. تمام. انا بقى هفصل وهحط لها الفلفل الاسمر بس، مش هحط الملح دلوقتي. وبعدين اغطيها بقى، اسيبها تاخد وتدي مع نفسها كده لحد ما تستوي. بصوا بقى حبايبي زي ما انتم شايفين كده هي اتسبكت، وانا زودتها بحبه الشوربه اللي انا كنت سالقه بيهم اللحم. دلوقتي انا عامله ايه بقى؟ حبه توم محترمين كده ولاد ناس على قد الباميه، وقرن فلفل احمر زي ما انتم شايفين كده. بعدين نحطه كده وقلبي بقى. انا دقاه في الهون مش عاملاه في الكبه. تمام. اللهم صل على النبي على جمالها. بصوا لونها جميل ازاي، وريحه التوم طلعت بقى، ولما تستوي هتبقى حاجه كده ايه. يلا بقى حبايبي عشان نعمل الرز. دلوقتي هنعمل رز بشعريه، دي الماده الدهنيه بتاعتي. بسم الله الرحمن الرحيم. الشعريه ولعت الرز الابيض على العين التانية اهو بيغلي. ادي دي تقليبه واوطي بقى على الرز الابيض. ماشي. احمر بقى الشعريه واديها درجه كويسه كده واغطي الرز الابيض، بعدين ارجع لكم تاني. بصوا حبايبي زي ما انتم شايفين كده، بصوا الدرجه بتاعت الشعريه. بصوا لونها حلو ما شاء الله عليها. انا حطيت الرز لان انا لو كنت صورت عشان يعني اجيب التليفون والشعريه بتتحمر كان ممكن درجتها تغمق. بقى الميه. بسم الله. ايه رايكم في الكوز الجميل ده؟ من الاثريات يا جماعه. اللي عنده كوز زي ده يكتب في الكومنتات انا عندي واحد. انا حطيت الملح
وقلبته مع الرز والشعريه. ينزل بقى كل الحروف دي، مخليش اي حاجه كده طالعه على الحر. وبعدين بقى تدوقي الحدق بتاعه وتمام ماشي. عايز ملح حطيله، ما كانش مش عايز ملح يعني خلاص غطي بقى على كده وسيبيه يغلي، ولما يغلي وطي عليه.